هو يعني أنا بالنسبة لي إنه بنت صغيرة تطلب المساعدة وما يخلوا المجرمين حدا يقرب منها ويساعدها، بالعكس يقتلوهم، لأنه تقتلوا موظفي الهلال الأحمر. بالنسبة لي هذا أي إنسان عنده ذرة متاع إنسانية، الحكاية هذه لازم تحسوا بالغضب. فالحاجة ما عندهاش علاقة بغرب ولا شرق، تكون غربي ولا تكون عربي، ولا هذه حالة إنسانية بحتة لازمها تثير غضب الناس الكل. فأنا المنطلق كان هذا، لأنه الجريمة هذه ما عندهاش وصف ولا تبرير ولا